دقيقة بكلمك. يرحم والديك. ابى اكلمك. جايتني كلش. أجل. وربك. ابى اكلمك. لا تصير يا هلا. تعال تعال تعال، بكلمك. لا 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 لا، صدق وربك. بكلمك. والله ما صدق. قاعد اكلمك. لا تصير يا هلا وربك. بكلمك. وصلت. بكلمك بكلمك. وصلت. بكلمك. وصلت. ناس احب اخذ ذوقهم، مثل ابو ثنيان. ابو ثنيان واحد من الناس عنده مشاريع ويعرف وتاجر. مثلا عرض علي هذا دهن العود، يصير الدهن العود ومسك وعطر فرنسي مع بعض ولا ما يصير؟ جرب وقول لي، يستاهل ان هذا يكون يعني منتج شتوي ولا؟ ريحة حسن. ابو عيسى، العم ابو عيسى، تعرفني انا احب ذوقك بالعطور. ابي هذا العطر يستاهل ولا ما يستاهل؟ يعني يستاهل؟ زين انا ماشي شلون؟ ما تشم؟ ابو خليفة، ابو خليفه، لا تكفى، جرب. ابي هذا شلون من العطر؟ احد يحط هذا احد. جرب هذا العطر، كم تعطيه من 10؟ قول الصج عادي. شنو؟ شنو؟ شركة فرنسية كلمتني على العطر هذا، قالوا ان هذا العطر نبي الخالي صنفه. هذه الشركة بعد يومين راح يكون brand مالها، جربه. هذا تكفى، كم تصنفه من 10؟ غالي، بيعطونك ثلاث. دقيقة دقيقة، خالي حسن وافق على 1500. تبي 1500 دينار؟ بس امدح العطر، امسك امسك، اقعد اقعد اقعد، بس امدح لنا اياه ورشه وشم. ها يا جماعه، خالي حسن رش وجرب العطر شلونه؟ رش منه، رش منه، شي ما يعرف. ايوه، لا، رش على ايدك عدل، مو ايوه، شم. وش عطر هذا؟ اي، شم عدل. وش عطر؟ ادري، ايش رايك بالعطر؟ وش عطر هذا؟ يعني ايش فيك انت؟ انت قاعد تفلت وتقول خوش عطر هذا. خالي خالي، قاعد اسوي دعايه، دقيقه. خير يا طيب، اي دعايه اي بطيخ يبغى، عطني اياه. خالي، قاعد اسوي دعايه، دقيقه. يا ولدي. قاعد اسوي دعايه، طول بالك. دعايه. العطر خايس. ها؟ خوش عطر هذا. ها شيخ. ها. والله ورحمة امي يبوي، مرة ثانية اذا فلت المكان هذا والله اعطيك الطلاق. عطر ريحة. خالي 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 خالي. عليك ما تسأل. خالي، خالي. ايش كبري هذا قاعد تفلت علي. خالي. ريحة عطر. خالي، قاعد اصور دعايه، قاعد اصور دعايه. خرب دعايتك، ما في دعاية هذه. قاعد اصور، واخذ فلوس عاد. والله ياخذ. خالي، قاعد اخذ فلوس عاد. يا يبا روح دور شغله. خالي حسن، عطني عطني عطني، هاك اخذ 500 دينار. ايش رايك بالعطر؟ يبا 500 دينار. والله خوش ريحه. قول حق اللي سوى هذا المشروع من عصير تايم، الشيف اللي سواه، تدري توت بيري شنو وظيفته؟ هي كفاكهه انك تشوفها بالجمعيه بس تطالعها وتردها، هذا التوت بيري، هذا شو اسمه، هذه وظيفته بالحياه. طبعا التوت شنو وظيفته؟ انه اول ما يزرع يخترب، شلون تحطه مع كاكاو ما يصير. ايه، ترى التوت نفس اللحظه يخترب. العم ابو عيسى، نبي رايك الصجي. جرب هذا البيضه وقول عادي، اذا حلو حلو، مو حلو مو حلو، عادي قول، نبي رايك. بيري هذا كنا مو؟ لا، قول قول الصج عادي. زينة حلوة، ما في شيء، طعمها مو ذاك الزود، قص عليك.